فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر. دا برته مقام بیات شو دا لهجه برته مقام بیات د مابین والا درمیاني لهجه سے وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر بسم الله